اهلا بكم. خدي بالك لو طفلك الرضيع اللي هو في اول سنتين من عمره على طول مناخيره مسدوده، وعلى طول مناخيره سايله، وعلى طول بيرشح من مناخيره، وعلى طول في مخاط من مناخيره، ولو بيصحى بالليل او طول النهار طول ما هو قاعد بيخبط على ودنه، على طول بيعيط بدون سبب ويصحى بالنوم بالليل على صرخه، وممكن يحصل ان ينزل نقطه ميه او نقطه صديد من ودنه، وممكن يسخن، وعلى طول نفسه مسدوده، وعلى طول مقريف. الطفل الصغير اللي في اول سنتين من العمر، الطفل الرضيع، خدي بالك دي من اعراض التهاب الاذن الوسطى للاطفال الرضع. مع تحياتي دكتور هشام ابراهيم.